السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديال اليوم هو بعنوان لو بيلان. دونك غادي نشوفوا ensemble c'est quoi un bilan, comment on doit le préparer, les composants ديالو. دونك هذه تاني فيديو من فيديوهات دروس في المحاسبة. دونك نبداو على بركة الله. Qu'est-ce qu'un bilan? Donc, le bilan est un document qui représente le patrimoine de l'entreprise. Autrement dit, sa situation économique et financière. Donc, le bilan, c'est un document. هو وثيقة وكتبين لنا يعني كتعطينا واحد النظرة إجمالية على لا سيتوياسيون فينانسيير، على الحالة المادية ديال لونتربريز. كتعطينا واحد النظرة على لو باتريمون ديالها، على الثروة ديالها، شنو عندها، شنو ما عندها، شنو عندها وشنو ما عندهاش، يعني ما لها وما عليها. Qu'est-ce qu'elle a comme bien et c'est quoi la source de financement de ces biens. Donc شرات des immobilisations, عندها des stocks de marchandises etc. ولكن خصنا نعرف حتى la source ديال هاد الاشياء اللي خداتها واللي عندها. دونك هذا هو الهدف من البيلان. دونك كيعطينا واحد النظره وبزاف اللي كنسميوها اون فوتوغرافي. دونك كيعطينا واحد الصوره في ان مومون دوني اللي هو بيان سور الاخر ديال العام 31 12 ان، كيعطينا واحد النظره واحد الصوره على لا سيتوياسيون ديال لونتربريز. ما كيعطيناش بيان سور لو ديتاي حيتاش ما كيعطيناش كيفاش وصلنا عندك لو باتريمون اكسيتيرا، مي كيعطينا واحد النظره على شنو عندي، شنو لي سورس دو فينانسمون اللي عندي باش وصلت رياليزي هادوك لي زومبلوا اكسيتيرا. هو كيكون عباره عن جدول. دونك سي ان تابلو composé de deux grandes parties. عندنا لاكتيف اي لو باسيف. غادي نشوفوا لا كولون الاولانيه ديالو اللي هي لاكتيف. شنو كيكون فيها؟ شنو هو هذا لاكتيف؟ لاكتيف ديزيgne لي زومبلوا. دونك شنو عندي فلوس، عندي ان كابيتال، راس المال خديت به دي زيموبيليزاسيون اكسيتيرا. هذوك هما لي زومبلوا. دونك où j'ai employé l'argent. دونك لي زومبلوا عندنا في لاكتيف كيتقسموا لنا ثلاثه ديال الاقسام. عندنا لاكتيف ايموبيليزي، لاكتيف سيركولون اي لا تريزوري اكتيف. نبداو بالاكتيف ايموبيليزي. شنو هو الاكتيف ايموبيليزي؟ عندنا فيه بزاف ديال مقسمنا بزاف ديال العناصر. اول حاجه هما لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. الاكتيف ايموبيليزي غادي تلقاوه في لا كلاس 2 في لو بلان كونطابل جينيرال ماروكان. دونك الا كنتو خديتو ديجا لو بلان كونطابل دونك غادي تمشيو لا كلاس 2 غتلقاوه انه مقسم دي كلاس، وكل كلاس فيها دي روبريك وفيها دي كونط دي سو كونط اكسيتيرا. كاين لو ديتاي ديال لو ديتاي. دونك لا كلاس هي الكبيره، هي العنوان الاولانيه غتلقاو فيها لاكتيف ايموبيليزي، غادي تلقاوها في لا كلاس 2. لي زيموبيلياسيون اون نون فالور هما كنلقاو فيهم لي فري دو كونستيتيوشن، يعني هما ديك لي فري اللي لي فري انغاجي في لا كرياسيون دو لونتربريز. فاش يلاه كنكريي لونتربريز اكسيتيرا كيكونوا عندي بزاف ديال لي فري. دونك هاد لي فري كنجمعهم في لي فري دو كونستيتيوشن. دونك هادو داخلين في لي زيموبيلياسيون اون نون فالور. كوم اكزومبل باغ اكزومبل نعطيكم غير اكزومبل. عندنا لي زيموبيلياسيون انكوربوريل سيدير غير جسمانيين، ماشي شي حاجه اللي هما ملموسين، بحال لي لوجيسيال، لي سيت انترنت، لي بروفي، لي ليسانس. هادو كاملين كيدخلوا لنا في لي زيموبيلياسيون انكوربوريل. عندنا لي زيموبيلياسيون كوربوريل تو سكي terrain, immeuble, machine, matériel outillage, matériel informatique, matériel de transport. Donc هادشي كامل كيدخل لنا في لي زيموبيلياسيون كوربوريل. عندنا لي زيموبيلياسيون فينانسيير كنجبروا فيهم الاسهم والسندات. دونك كنشوفوا فيهم لي تيتر اللي كنشريوهم اسهم في شركات اخرى مثلا، واللي غادي يبقاونا اكثر من عام. يعني الخاصيه ديال لاكتيف ايموبيليزي هي ان هاد الاشياء كامله اللي كتكون فيه، هاد لي زيموبيلياسيون كامله اللي كتكون فيه، فهي مشريه سون دي انفستيسمون. فيت سون با دي اشا صغار، هما دي انفستيسمون اللي كيتعملوا سور لو لون تيرم، يعني كنشريهم باش يبقاو عندي في لونتربريز واحد المده طويله. هذا هو لو برينسيپ ولا ديال الفكره وراء لاكتيف ايموبيليزي. يعني كنكون مكلاسيه فيه tout ce qui est désigné à rester en entreprise pour une longue durée, plus d'un an. La durée donc تكون عندنا اكثر من العام. La deuxième partie هو l'actif circulant. العكس ديال l'actif immobilisé. l'actif circulant من الاسم ديالو كنفهموا انه هي circulant، كاينه اون روتاسيون، كاينه واحد الحركه. دونك فعلا هو الاشياء اللي كتكون غادي ناخذها وغادي نعاود فيها البيع مثلا، ولا المهم غادي تغير لي في قل من عام. وكيتكوننا من لي ستوك دو مارشانديز، دو ماتيير بروميير، دو ماتيير فورنيتور، دو كومبوستيبل. دونك اي حاجه كنشريها كتكون عندي في لو ستوك بقات لي كندخلها في لاكتيف سيركولون. وغادي تلقاو لاكتيف سيركولون لي زيليمون اللي كيكونوا فيه غادي تلقاوهم في لو بلان كونطابل جينيرال ماروكان في لا كلاس 3.
On dit aussi les créances clients, les créances en général, donc les créances هما الفلوس اللي كنتسال les clients. وكاين bien sûr d'autres créances ماشي غير les clients اللي كنقدر نتسالهم، نقدر نكون كنتسال حتى الفورنيسور par exemple, un fournisseur débiteur. Donc اي كريونس كيكونوا عندي حتى هما في الاكتيف سيركولون، فلوس اللي كنسال للناس حيت كنعتبرهم بحال فلوس، يعني خصني داك راه داخل عندي في الباتريمون ديالي، عندك فلوس ديالي غير كنسالهم للناس، يعني باقي ما دخلوليش افيكتيفمون اون طونك ارجون. وكنلقاو aussi les TVP. Les TVP هما titres et valeurs de placement، هما اسهم ولكن كنكون شريتهم pour la spéculation، يعني كنشريهم وكنعاود فيهم نبيع باش نربح. ما كيكونش عندي الهدف منهم هو انني نخليهم اكثر من العام، ولا نكون ندخل كمسير في ديك لونتربريز اللي شريتها او شي حاجه. لا، كيكون عندي غير كنشريهم كنعاود فيهم نبيع الا طلع الثمن ديالهم باش كنربح. دونك الهدف كيكون هو الربح، وكيكون قل من سنه. دونك كيدخل عندي في لاكتيف سيركولون. هادو هما لي 3 غران زيليمون اللي كيكونوا بزاف، هما لي ستوك، لي كريونس كليون و لي تي في بي اللي كيكونوا عندي بزاف لي زيكزارسيس. لا تريزوري اكتيف، trésorerie et tout ce qui est argent. Ou la trésorerie غادي نلقاوها في la classe 5. Donc la classe 5 هما deux éléments اللي كنخدموا بهم بزاف، غادي تلقاوهم في la trésorerie active، هي la banque et la caisse. يعني la banque هما فلوس عندي في la banque، و la caisse هما فلوس عندي liquide، donc argent liquide كيكون عندي في la caisse في l'entreprise. مثلا الا بغات تشري شي حاجه ما غاديش تخلصها باغ شيك بونكير، خصها تخلصها ليكيد كاش، دونك كيكون عندها واحد لا كيس كيكون فيها دي سوم وصافي كتستعملهم. دونك لا كيس. وعندي اوسي لارجون في لا بنك، بجوج بهم كيدخل لنا كيتكلاساو في لو بيلان في لا تريزوري اكتيف. لوتر بارتي دو بيلان كي قلنا هو جدول كيتقسم على جوج. دونك لا بروميير بارتي شفناها هي لا بارتي اكتيف اللي هما لي زومبلوا. دابا غنشوفوا هاد لاكتيف باش مين جاونا الفلوس باش قدرنا ناخذوا هاد الاشياء كامله. لا سورس de financement هو le passif. Le passif du bilan décrit les ressources ou origines de financement. مين جبتها دو فلوس؟ كيكونوا عندي سوا دي كابيتو بروبر، يعني راس المال الخاص ديال الشركه اللي بديت به، عندي دي كابيتو امبرانتي يعني فلوس تسلفتهم من لي بنك، ولا دي ديت يعني كيسالوني الناس، كيسالوني لي فورنيسور باغ اكزومبل. دونك هادشي كامل كيكون عندي في لو باسيف. حتى هو مكون من 3 اقسام، عندي لو فينانسمون بيرمانون، لو باسيف سيركولون اور تريزوري اي لا تريزوري باسيف. دونك لو فينانسمون بيرمانون بحال هو المقابل ديال لاكتيف ايموبيليزي، حتى هو كيكون عندي ان فينانسمون اللي كيكون ا لون تيرم اكثر من عام، كيكون عندي فيه لي كابيتو بروبر اللي هما راس المال الخاص ديال المؤسسين ديال الشركه، وعندي لي كابيتو اكسترن اللي جايين من على برا، وكيكونوا في الغالب الاحيان هما دي زومبران اوبري دي établissements دو كريدي، يعني دي كريدي بانكير ا لون تيرم اللي كنردهم اكثر من عام. في لو باسيف سيركولون كنسميوه باسيف سيركولون اور تريزوري، يعني خارج ابار لا تريزوري تكون بوحدها عليها كيتسمى اور تريزوري، حتى لاكتيف كيتسمى لاكتيف سيركولون اور تريزوري. انا ما كنتش زيدت تما كتبها، دونك حتى هو كنسميوه اور تريزوري. شنو كيكون فيه؟ كيكون عندنا فيه لي ديت انفير لي فورنيسور. تو سكي ديت يعني الناس كيتسالوني فلوس، يعني انا اللي خصني نخلصهم، كيتسالوني فلوس كيتسموا لي ديت. وعندي لي ديت كاملين كنجمعهم في لو باسيف سيركولون، الا كان خصني نردهم، يعني دي ديت اللي خصني نرجعهم قل من عام. لي ديت كيكونوا انفير لي فورنيسور يعني شريت من عندهم سلعه ومازال ما خلصتهمش. دي ديت انفير ليطا، يعني كاين عندي شي ضرائب خصني نخلصهم من الدوله. دي ديت انفير لي زورغانيزم سوسيو بحال مثلا سي ان اس اس اكسيتيرا، دونك كيسالوني مثلا الفلوس مازال ما خلصش. هاد لي ديت كاملين كيكونوا عندي في لو باسيف سيركولون. وعندي لا تريزوري باسيف، دونك هي العكس ديال لا تريزوري اكتيف. لا تريزوري اكتيف هي فلوس عندي في لا بنك، هنايا بحال لا بنك كتسالني، ماشي ان كريدي. دونك ان با كونفوندر افيك امبران اوبري دي établissements دو كريدي، او لا بنك كتسالني فلوس دونك كتعطيني كريدي وكنخلص دي تريت. نو، هادو غير دي فاسيليتي فينانسيير اكوردي بار لي بنك ا لونتربريز، دونك غير دي فاسيليتي دو كيس. دونك بارفو واخا الكونت ديال البنكه كيكون مثلا وصل زيرو، دونك ما عندهاش فلوس في لا بنك، وبعد مرات لا بنك كتعطيها دي فاسيليتي دو كيس، كتزيد الفلوس في لو كونت ديالها حتى كيدخلوا عاوتاني الفلوس وكتدي ترجع لا بنك فلوسها. دونك يتسموا دي فاسيليتي بحال تعاملات، يعني بنكيه البنك كتعامل مع لي كليون ديالها اللي هما لي زونتربريز، كتعطيهم دي فاسيليتي دو كيس. دونك هادو كيكونوا عندي في لا تريزوري باسيف. دونك فوالا وصلنا لنهايه. دونك كنرجعوا نشوفوا لا بريزونطاسيون دو بيلان. دونك عندنا لا بريزونطاسيون قلنا كتكون
سمحوا لي. دونك كيكون عندنا بحال اللي قلنا l'actif du bilan fait l'ensemble des biens que l'entreprise possède وعندنا le passif du bilan fait les ressources ou les origines ديال ديك le financement. هذه واحد القاعده مهمه ما خصناش نسوا ان ملي كنجمع داك لي مونطون اللي عندي في l'actif و لي مونطون اللي عندي في الباسيف خصني التوتال ديال l'actif يكون كيساوي لي التوتال ديال باسيف. هذه هي اهم قاعده اللي كاينه في لو بيلان. دونك باش نشوفوا نزيدو نفهموا اكثر دونك كاين دو زوتر فيديو ما كاينين في لاشين عندي واحد دو زيكزارسيس لا بغيتو تخدموهم. دونك كاين لو بيلان دوفرتور اي لو بيلان دو كلوتور. انا غادي نخلي لكم لو لين ديال لي فيديو في صندوق الوصف باش تمشيو تشوفوهم من بعد ما تكونوا تفرجتوا في لا فيديو هذه. نتمنى ان الفيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم. الا عندكم شي تساؤلات ولا شي اقتراحات ما تنساوش خليهم توجور ان كومونتير وفي رعاية الله. مع السلامة.